بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي علمه شديد القوى مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ما شاء الله. بسم الله علمه شديد القوى مرة فاستوى بسم علمه شديد القوى مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى
الله